عليكم السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ كلشي مزيان الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير وما خصكم ان شاء الله حتى خير. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، اللهم امين يا رب العالمين. والبنات الله يعطيكم الستر، لايك وما تنساوش ليا اللايكات البنات، واللي ماشي ابوني دير ابوني. ومرحبا الف مرحبا بالنسبه للبنات اللي انضموا لينا جديد، مرحبا بكم الف مرحبا بكم، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ودابا ننطلقوا الكوليكشن. المهم هذا اللون هذا راه الزرق، عرفتوا شنو راه ما كيبانش اللون ديالو، ما عرفت. غنشوف دابا هنا ملي نقرب، شوفوا ملي غنبعد دابا. عرفتوا هذا غزال والله الا غزال. هادو يلاه مشى جابهم ليا صلاح دابا عاوتاني، لان هادوك الاولين تبارك الله البنات اللي وريتكم والله الا مشاو، هادو دابا يلاه مشى جابهم عاوتاني باش هكا ان شاء الله البنات ياخذ كل واحد ياخذ داكشي اللي بغا. المهم البنات بالنسبه للبنات اللي غادي يقولوا لي على الال البنات راه هي اللي كتلبس الاكس ال، بحال دابا انا لابسه الاكس ال. المهم هي اللي كتجيني هي هذيك، شوفوا هانتوما كتجي على هذا الشكل. هذه صراحه زوينين هادو البنات تبارك الله ما شاء الله، الله اكبر والله العظيم الا طاروا وتبارك الله عجبوهم الناس وداك الشيء الحمد لله. المهم البنات هذا كيف ما كتشوفوا معايا الثوب ديالو ما كيتحبب ما حتى شي حاجه. هذا راه داك الدان اش كيقولوا ليه بلاتي، انا مشات لي السميه صلاح اسميت هذا الفودان. الفودان عرفتوا دابا مع صلاح تبارك الله راه اصلا هو كان بيع وشراي. المهم عارف كل حاجه. هذا راه الفودان البنات وراني عرفتها غير انا كتمشي ليا حتى انا من بالي. المهم هاد الماركه هذه البنات وهاد الشكل هذا زوين بصراحه وسخون، ماشي تقولوا زعما كاين، وفي نفس الوقت ما ثقيلاش، خفيفه ماشي بحال دوك الاولين اللي كانوا هذوك صراحه ملي كانوا بغاوهم الناس وداك الشيء صراحه قال لي الهام راه ثقال شويه. المهم هادو البنات هذا اللون الاول بالنسبه للثمن 150 درهم. 150 درهم لا غلا على مسكين. المهم ها نتوما دابا غندير لكم اللون الثاني وكتقولوا لي كيفاش جاتني الشده يا اختي ديال الفولار. يلا بقاو معايا. وهذا البنات اللون الثاني اللي هو الموطار، شوفوا البنات اللون ديالو. المهم كما كتشوفوا معايا هذا الموطار هذا كيجي اللبسه ديالو زوينه، هذه حتى هي اكس ال كيف ما كتشوفوا ها نتوما. شوفوا البنات بالنسبه للكمام انا راه كنوزن 72 كيلو والطول ديالي متر و52. ها نتوما وجاتني هي هذيك، لا من ناحيه الطول ولا في سميتو في العرض ولا حتى في الكمام، هما هذوك عرفتوا بحال تقولوا مفصلين بعدا عليا. بالنسبه للناس اللي غيقولوا لي الهام الطول دائما البنات راه كيتعالج، فهمتوا. انا بالنسبه للكمام انا كنضمن لكم ان الكمام هما هذوك، وحتى من هنايا هما هذا، يعني راه وكل وحده يعني على حسب الفورمه وداكشي. المهم البنات راه كاين من طاي من الاكس ال حتى 4 اكس ال، يعني راه كلشي غادي يلبس. ها نتوما شوفوا ملي كنجينا ها هو اللون ديالها هو هذا الحقيقي. شوفوا كيفاش داير دابا مع الشعر كيبان باهت، ولكن هذا هو اللون. ها هو دابا عطى اللون ديالو ملي بعثت على الكاميرا. الموطار نشوفوا ملي غادي نقرب كيبان باهت، ولكن راه هذا هو اللون ديالو. شو كي داير هانتوما حيت مع الشعر وداك الشيء. دابا غادي نوريكم اللون الثالث. وهنا عاوتاني البنات هنا شوفوا لي هذا اللون كيفاش داير، هاد القرونه الصراحه حتى هو كيجي زوين، هنا كيبان بات. هانتوما شوفوا البنات ها هو القرونه ديالو صراحه حتى هو كيجي زوين البنات صراحه، وكيتلبس مع الكحل مع كلشي، كيتلبس مع كلشي. وتقدروا نتوما ديروا هكا الديكرادي ديالو يعني. المهم سميتو تبارك الله حنا المغربيات وهذا كنلعبوا على الالوان، تنلعبوا على هذا على هذا زعما كاين تبارك الله على داك كيفاش كيقولوا ليها. هيا على طرف لساني كتمشي ليا الزهايمر. المهم البنات كنلعبوا زعما تبارك الله على الاناقه على الجمال على كل شيء، هذا هو المقصود فهمتوا. وتبارك الله عليكم كامل وتبارك الله عليا حتى انا ما شاء الله. المهم البنات نضحكوا شويه وصافي. المهم هذا هو هذا اللون الثالث، وما غاديش نبقى لبس. ها نتوما هذا البنات ما بقاش، هذيك النهار صورته لكم، ما عرفتش واش صورت لكم ولا لا. هذا الخزي
عرفتوا البنات هذه اللي بقات 3 اكس ال. والله يا البنات ما بقات. وحده خداتها بنت جارتنا ووحده خداتها واحد البنت اخرى، وهذه اللي بقات عندي صافي. وهذا ها انتم كاين هذا اللون، كاين هذا ها انتم كاين هذا المارو بارد، وكاين هذا المارو هكا فونسي عليه شويه. ها انتم شفتوا كيبان الفرق بيناتهم. ها هما كاين هذا الجري، كاين هذا الكحل. هذا الكحل ها انتم كاينه في الكحل، في الكري البنات، كاين في المارو بارد، وكاين في المارو مغلوق، وكاين الخزي، وكاينه هاد القرونه، وكاين الموطاغ والبلوروا. فهمتوني؟ ومهم البنات هاد الشيء الصراحه الثمن ديالهم جد مناسب. وراه هاد الشيء اللي بقى دابا هادو راهم مبيوعين، هادو حاليا اللي تنقول لكم. هادو يلاه جابهم صلاح لماليهم، والله الا يلاه جابهم مع دابا لماليهم. دابا راه خاصني عاوتاني نجيب عاوتاني وحدين اخرين. المهم انا دابا تنوريكم ومرحبا بكم. هادو كما قلت لكم 150 درهم بالنسبه للتوصيل. بزاف ديال الناس كيعيطوا لي تقولي الهام التوصيل ما قلتيش. توصيل داخل كازا 20 درهم، خارج كازا 35 درهم. المهم هذا اللي كاين. وهادو سبحان الله هادو كلهم دابا كاينين خارج كازا. كاين اللي في المحمديه، اللي في اكادير، اللي في هذا سميتها قلعه مكونه. بزاف قلت لكم هنا كاين اكادير، كاين كل هذا ومنين. المهم البنات ها نتوما حاجه الصراحه زوينه، حاجه اللي زعما كي ماشي كنجيب لكم شي حاجه اللي ماشي تلهيه، حاجه زوينه البنات. ها نتوما انا بصراحه عجبوني والله العظيم الا عجبوني. قلت لكم داك الفيديو قلت لكم راه غناخذ لي وحده، والله ما خديتها. عرفتوا علاش؟ حيت ما بقاش، والله ما بقى. كما قلت لكم هادو يلاه جابهم دابا صلاح، دابا هادو يلاه جابهم كل واحد اللي كيبغي شي لون ولا كيبغي هذا تي هادو. انا بصراحه ما بغيتش نقوي لان ان شاء الله غادي يكون جديد. هذاك الشيء علاش ملي كنجيب غير اللي بغاو دابا الناس واللي هذا واللي طلبوه مني. وهذا الشيء اللي كاين البنات كما قلت لكم ان شاء الله دابا. وفيهم حق حتى الجياب، ها نتوما راه فيهم حتى الجياب زوينين. 150 درهم صراحه ماشي شي حاجه اللي كثيره. المهم البنات غادا نحيد هذا الشيء دابا. وكيف ما كتشوفوا معايا عندي واحد الكوموند ديال ريش بوم، غادا نحيدها ملي كنكون عندي هكا فيديو دايره على ملي كنكون هكا دايره فيديو على الجلالب. ما تنبغيش هذا ما كنبغيش نطول فيه شي حاجه. المهم راه عندي كوموند ديال الريش بوند غادا نوجدها معكم دابا ان شاء الله. بقاو معايا ومرحبا بكم. كما قلت لكم مره اخرى نعاود ثاني نقول لكم التوصيل لجميع المدن خارج كازا ب 35 درهم، داخل كازا 20 درهم. ومرحبا بكم البنات، والله يسر اموركم كاملين وامور المسلمين يا ربي يا ربي. ودعيوا معايا وتتخلوا لي في التعاليق قولوا لي كيفاش جاتني هاد الشده هادي. انا عجبتني والله اعلم. عاوتاني نتوما شوفوا قولوا لي. وهنايا البنات بسم الله على بركه الله. اول حاجه درت هنايا واحد القبيصه ديال الملحه، وتما درت هذيك اللذه الصراحه اللي تنخدم بها. كاين اللي كيبغي يخدم بالبواطه البنات. المهم استعملوا الزبده اللي نتوما كترتاحوا فيها واللي كتعجبكم ديروها. المهم تما راه حطيت هذيك طيبه، والله الا حطيتها بالعاني تما باش انني لربما نسيت ولا شي حاجه. راه بعدا كاين راه حطيتها قدامكم باش تشوفوا. هذيك هي اللي تنخدم بها بلاصتيك الديليس الصراحه، اللي راه حتى هي زوين. هذاك الكونفيتور واعر. المهم درت قبيصه ديال الملحه، ربعه ديال الزبده يعني النوعيه اللي بغيتو، وواحد شويه ديال الفاني. بصراحه هاد الحك هذا ديال الفاني نفعني بزاف وبنين وعجبني. الثمن ديالو واقيلا غنكون خديتو 20 درهم ولا ما عرفت 24 درهم، والله ما عقلت. معاك كنت خديت السلعه بزاف. هذاك الشيء علاش صافي. هنا غادي ندير واحد الكاس ديال السنيده ماشي اللي غيكون ما عامرش بزاف، تقريبا غادي يكون فيه تقريبا واحد كاس لاروف هكاك. انا عركها هكا كيف ما كتشوفوا مزيان. دخل ديك السنيده مع الزبده مزيان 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 البنات. وبالنسبه فيها الفاني حتى هو ما قلت لكم راه فيها فانيا.
نبقى يعني هكا كندلك الزبده مزيان مع ديك الزبده حتى يعني السنيده مع الزبده عفوا حتى كتعرك مزيان. وعاد كنزيد عليه هذاك الكاس ديال الزيت، كنزيد كاس ديال الزيت البنات. وتما عندي واحد 2 معالق كبار ديال النشا و2 معالق كبار ديال الماء الزهر. وغادي ندير هنايا 3 ديال البيضات يكونوا شويه كبابرين ديال الحجم. صافي عفوا هنا يعني الا كان هادو 3 ديال البيضات يكونوا كبار في الحجم اولا 4 صغار، بحال دابا انا كانوا عندي 4 صغار. صافي البنات كنعركها مزيان مزيان تيدخل المهم هكا نعركهم هكا باش داك الزبده ديك البيض يدخل هكا مع الزبده. وكنزيد عليهم داك النشا وداك 2 معالق كبار ديال الماء زهر. البنات انا هاد الزيده ما درتش ليها شي نكهه اخرى من غير الفاني. تقدروا نتوما ديروا لاغوم ديال الحامض اولا ديال الليمون، فهمتوني؟ القشور ديالهم ديروهم راه زوين، اولا لاغوم ديالهم ديروهم، يبقى لكم الاختيار. فهمتوا؟ صافي هنايا خديت الدقيق كنبقى غادا بشويه بشويه، تقريبا غادي نحتاج ليه واحد 600 ولا المهم 600 حتى 690 غرام بحال ما هكاك، يعني على حسب الطحين، على حسب الخليط. غير هي انا كنبقى نحط غير بشويه بشويه، ما تنجيش ونلوح دقه واحده. خاصني نحصل على ريش بوند، خاصها تكون رطيبه تقريبا جايه بحال كتكون جايه بحال الشكل تاع بحال الشكل ديال هذا ديال الصابلي. المهم هادشي اللي كاين البنات، حاولوا انكم ما ديروهاش بزاف، ما ديروش الطحين بزاف، خليوها شويه رطبه صافي باش نكوروها ما تشققش لكم في يديكم. هانتوما شفتوا القوام كيفاش كيكون. صافي كما قلت لكم هذا هو القوام بحال ما كيجي. هانتوما ما فيه لا تشققات لا حتى شي حاجه. المهم غنبقى هكا متبعه، غندير هكا حليبلات غير صغيورين البنات، راه باينين كيكونوا اكبر من البيعه شويه، باش هكا ملي كيطيبوا راه كيتنفخوا مع فيهم الخماره. راه درت فيهم خماره البنات، نسيت ما ذكرتهاش معكم، ولكن راه شفتوها كاينه في هذا، راه درت الخماره. وصافي وكندخلو الفران يكون سخون وكيطيب هذا ريشبون ديالنا كطيب بالماء على الماء البنات، ما كنجيوش نشعلوه نديرو على العافيه، يعني مجهده على العافيه. صافي هانتوما شوفوا كيفاش مباعدين مع بعضياتهم، باعدين دايرين بحساب الخمير ملي يخمروا هكا في الفران. هنا سنوريكم اللاطه درتها في الفران بعد ما سخن مزيان، خاص يكون سخون البنات. عاد تدخلوا اللاطه في الفران وغادا نبدا نقص هنا قدامكم. هانتوما شوفوا شحال خليت ديال العافيه، يعني مهيله ماشي مجهده بزاف، خليتها مهيله عليه شويه باش يطيب على راحته. وهذا الشيء اللي كاين البنات. صافي كيف ما كتشوفوا العافيه كتكون من التحت واللاطه الفوق. صافي هنا ريش بوند البنات ملي طاب دارت لي جلاطات، ملي طاب خليته حتى برد تماما، بردت الحلوى حتى تبرد تماما. عاد كناخد الكونفيتور كنزيد عليه واحد 2 معالق كبار ديال الماء زهر، كندفيهم واحد شويه داك الكونفيتور مع دوك 2 معالق ديال الماء زهر، كندفيه وكنجي هكا كنحركو كيف ما كتشوفوا كنخلطو مزيان مزيان وتنخويه هكا فوق من ريش بوند. نحركها ونخليه حتى يشرب تقريبا واحد الساعه ديال المكانه على بال ما شربت شويه. واصلا باقي الحال باش هكا يعني باش هكا بالسيده باش غتجي تديها، يعني غادي نخليه بلاتي شويه وعلى واحد ساعه المكانه فيه يشرب مزيان مزيان، عاد باش غنبدا نلصق فيه نلصقو مع بعضياتو. يعني هنا موجده انايا داكشي غادي نخليه شويه وعاد نرجع من بعد. صافي هادي تنبقى نحرك بها وغير نحركو في نفس الوقت نتكايسو.
صافي هنايا كيف ما كتشوفوا معايا البنات انا سبقتكم انا وخدمت. وساعات والله العظيم لا مع كنكون خدامه كنسى بعض المرات كنسى زعما كاين ما كنصورش. المهم ملي تفكرت بعدا كاين الحمد لله كان باقي شويه وبديت نصور معاكم. صافي هنا ديك الساعه كنبدا نلاقي فيهم ديك الساعه وهما تيستقطروا وتندير هكا في ديك البانيو هكا تندير فيها سميتو الكوك البنات ملي ديال ريش بوند. انا بصراحه ما تنديروش ماشي ضروري يكون ميدم. انا كندير داك الناشف هكا كيجي لاصق فيه زوين وكيجي باين زوين. صافي هانتوما كما كتشوفوا معايا هنا كنبقى نسميتو نحربل لهم مزيان نخلطهم مزيان بداك الكوك. صافي كيشد بعضياتو كنحيدو وصافي. هنايا من بعد ما هذا كنخليه انا في اللاطه حتى كينشف. كنديروش وحده على وحده حتى كينشف على راحته تقريبا واحد 10 دقائق. صافي ودرتو فهاد التبصيل هكا باش نصورو معاكم عاد باش غادي نديرو في السوبيره لان السيده بغاتو في السوبيره. قالت لي ديري لي في السوبيره بلا ما ديري لي في كرتونه ديري لي في السوبيره. المهم هذا هو ريش بوندا البنات. انا بصراحه والله الا بغيت غير شي وحيده باش هكا نوريه لكم ولكن والله ما شاطت. عرفتوا جا ما نقولش لكم بنين يعني غير من ريحته الصراحه والله الا باينه بنين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. نتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو هذا. بالنسبه للثمن ديالو 80 درهم الكيلو يعني 80 درهم الكيلو. اما كان ديال الزبده سبيسيال راه 100 درهم الكيلو البنات. المهم انا قلت لكم الثمن وكل واحد كيبيع بالثمن اللي هو اللي على حسب مدينته على حسب القوام ديالو مقاديره. وهادشي اللي كاين البنات.